ازيكم عاملين ايه؟ انا هبه ودي قناتي. النهارده مع بعض هنعمل كفته بالبطاطس، لذيذه جدا وحلوه قوي وفي نفس الوقت سهله، وهقولك على كل التفاصيل اللي تخليها تطلع معاكي مظبوطه جدا. اولا البطاطس اللي هنستخدمها كيلو بطاطس من البطاطس الصغيره دي، بتبقى موجوده في السوق كتير قوي ومش غاليه. هتجيبي منها كيلو، تغسليه قوي قوي وتحطيه في الميه كده بقشره وتسلقيه. مش هياخد وقت اقل من تلت ساعه، هيكون استوى لان مقاسها طبعا ايه صغير. اللحمة بتاعتنا نص كيلو مفروم، هنحط عليه البصلة المفرومة ناعم، ومعلقة صغيرة توم مفروم، معلقتين بقدونس متقطعين صغير قوي. التوابل بتاعتنا معلقة صغيرة ملح، معلقة صغيرة كمون، نص معلقة صغيرة فلفل اسود، وحطيت بقى معلقة صغيرة كزبرة. اعجني الكفتة كويس قوي، ودي دايما بقولك خطوة مهمة جدا انك تعجني الكفتة بايدك كويس قوي. بعد كده ضفت لها البيضة وثلاث معالق بقسماط ناعم وكملت عجن. دخلتها التلاجة بقى ربع ساعة كده إيه ترتاح بس، وبدأت أعمل التسبيكة اللي أنا عايزاها. في طاسة على النار معلقة سمنة ومعلقة زيت، حطيت البصلة المفرومة وحطيت عليها معلقة توم صغيرة مفرومة برضو، قلبتها كويس قوي. بعد دقيقتين كده ضفت لها فلفل ألوان، نص فلفلاية من كل لون متقطعة صغير. قلبتهم بقى شوية وهديت عليهم النار خالص وسبتهم لحد ما يتبالوا شوية. بعد شوية كده عريت عليهم بقى لقيتهم كويسين كده، تبلتهم نص معلقة فلفل اسود، ونص معلقة ملح، ونص معلقة زعتر، ونص معلقة بابريكا. قلبت بقى بالتتبيلة كده وطلعت بقى ريحة تحفة دلوقتي. بعد ما قلبتها كده حطيت معلقتين صلصة كبار، دي عاملاها في البيت، دايما بقولك اعملي صلصتك في البيت بتبقى أحلى وأرخص كتير. قلبت بقى الصلصة كده وبعدين ضفت لها نص كوباية مية علشان تخلي الخضار يستوي ويتسبك بقى معانا. لما تشرب المية كده واستوى وتسبك بالطريقة دي، نزلت الصلصة دي. البطاطس دلوقتي كانت استوت، هتبدأي بقى تقشريها. قشرتها بالشكل ده، انا قشرت واحدة معاكي، هاخد بقى باقي الكمية اقشرها وارجع لك. قشرت البطاطس اهي كلها في طاسة على النار بقى، فيها معلقة زيت واحدة، حطيت فصين توم مفرومين وقلبتهم كده وتبلتهم بقى بالملح والفلفل الأسود والزعتر والبابريكا، كل حاجة كده إيه ربع معلقة صغيرة. قلبي بقى التوم، وحطيت بقدونس مجفف معلقتين صغيرين. لو مش عندك بقدونس مجفف حطي بقدونس فريش بس قطعيه صغير قوي. قلبت بقى التتبيلة دي الأول شوية وبعدين نزلت فيها البطاطس بالطريقة دي طعمة قوي، ممكن تاكليها على كده. أخدنا بقى البطاطس أهو، الصينية اللي هاستخدمها دهنتها بالسمنة، وبدأت أشكل الكفتة في إيدي كده بالشكل ده، دايرة كده في إيدي مبططة، وحطيت فيها البطاطساية، وتقفلي بقى وتقفلي الجزء المفتوح كويس قوي بالشكل ده كده علشان ما تتفتحش منك وهي بتستوي في الفرن. دهنت الصينية سمنة أهي وحطيت فيها بقى الكفتة، والفرن شغلته دلوقتي على درجة حرارة 220. حطيت الكفتة فيه على الرف الوسطاني، أخدت حوالي تلت ساعة. رصيت بقى الصينية أهي، ودهنت الوش بالسمنة. وطبعا الكمية دي بتاعتك، يا تقللي الكمية لربع كيلو لحمة حسب ما تحتاجي، أو تزوديها لكيلو. بعد ما دخلتها الفرن واستوت شوية، طلعتها بقى حطيت عليها الصلصة اللي سبكناها دي، وحطيت جبنة موتزاريلا وجبنة شيدر. وطبعا الجبن دي براحتك، ممكن تحطي معلقة بشاميل واحدة على كل كفتاية كده بدل الجبن. دخلتها الفرن لحد الجبن مساحت، وبعدين فتحت الشواية 5 دقايق، أخدت لون دهبي كده جميل وطلعتها. مش قادرة أقولك جميلة قد إيه الكفتة بالطريقة دي، ومستوية كويس قوي وطعمها جميل، وهتطلع معاكي إن شاء الله مظبوطة قوي. قدمتها بقى مع رز بسمتي كده، ما حطيت عليه شوية عصاج وشوية مكسرات، وزينت بقى بالبقدونس تزيين بسيط بالشكل ده. هفتح لك بقى واحدة من جوه تشوفيها وتشوفي السوا بتاعها، حلوة جدا. البطاطس مستوية قوي، اللحمة مستوية كويس جدا، وآدي شكلها، لازم تجربيها. ولو جربتيها وعجبتك اعملي لايك وشير واشتراك في القناة بتاعتي، وقدميها بألف هنا، وباي باي.